سألوني ليش راسك مرفوع وعينك قوية، بنت وزير أنت ولا بنت رئيس الجمهورية؟ قلت لهم لا يا ناس، كل القصة أنا سورية، نحن أطيب وأحلى بنات بالكرة الأرضية، مزينين بالعفة والوجوه الجلية، ومن عندي خلقة الضحكة ورسمت على وجوهكم بكل حنية. أكيد بحق أرفع راسي وتكون عيني قوية، أنا بنت سورية وبنت حمص العادية. أنا عم الشهيد، أخت الشهيد، أنا البنت السورية، أنا اللي شفت بلادي عم تحترق وتتدمر بكل وحشية. أنا الدم اللي روى أرض بلادي ورجع الشمعة مضوية بكل بيت بكل شارع بكل روح ومعنوية. أنا البنت السورية، أنا اللي شفت بلادي عم تحترق وتتدمر بكل وحشية، بكيت كل يوم وكل لحظة على بكرة وعشية. أنا اللي بدي أقول كلمتي بهالأمسية، أنا عم الشهيد، أخت الشهيد، أنا البنت السورية، أنا اللي شفت بلادي عم تحت وأخذ الشباب والولاد بكل وحشية، قتلوا النسوان والأطفال والختيارية. يا ريت بس يا ريت شوفوا هالأمم الإسلامية شو صار، شوفوا شو صار بهالبنت السورية، تيتمت ولا تقتلت بالقذائف ولا بالمدفعية. يا حيف والله يا حيف على هالجامعة العربية، حفيدة خالد بن الوليد وبنت الخالدية، أنا البنت السورية وبنت حمص العادية. كل يوم عن يوم شوف المجازر بوحشية، قتلوا الرضيع وعن صدر أمه شالوه بكل كراهية، حرموا الأم الطفل وحتى معنا الحنية. كل القصة أنا سورية من الشام الأبية، الدرزة والكردة والمسيحية كلهم حرموا قتل الإنسانية. كل حي وبكل درب ضربوا قنابل عنقودية، لا مدرسة همن ولا حتى أماكن دينية، جامع ولا كنيسة كلهم حرق باسم الإرهابية. حمص والشام وحماة وكل الأراضي السورية اتدمرت وتهجروا أهلها منا بكل بربرية. كل القصة أنا سورية ومن حمص العادية. الأم ولا البنت ولا الصبية ما شافت العالم هالوحشية، أمم متحدة ولا جنيف ولا جامعة عربية، أمم متحدة ولا جنيف ولا جامعة عربية. ما بدنا النصر إلا من رب الكون منزل الكتب السماوية. كل القصة أنا سورية وردة سوريا الحرية.